السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما كنكونو شفنا une petite introduction في لادوب فوتوشوب. بون اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفو l'environnement du logiciel، هاد اللوجيسيال ديال ادوب فوتوشوب. بون من بعد ما كنكونو درنا لانستالاسيون ديال فوتوشوب سولمون غادي نمشيو نديرو لونسي لادوب فوتوشوب. دونك غادي نخدمو حنا في لادوب فوتوشوب سي سي كرياتيف كلاود، يعني dernière فيرسيون ديال فوتوشوب. بون اول شيء كنشوف هنايا هاد لاباغ دو منيو. بعد ما كنكونو لونسينا خدم لينا لوجيسيال، دونك هنا كنكونو نشوف هاد لاباغ دو منيو، يعني فيها لي فيشي، ليديسيون، لي زيماج، لي كالك، لي تكست، لي سيليكسيون، لي فيلتر. Donc la 3D, donc fait la dernière version à partir de C5 ou bien C6 خرجت لنا في la version Photoshop، يعني يمكن لنا نديرو manipuler des choses en 3D. bon عندنا هنايا l'affichage، les fenêtres، les donc هذه هي la palette، la barre de menu. كتكون تحت منها واحد la barre des options. دونك هاد لا باغ دي زوبسيون كتاخد لينا لي زوبسيون ديال لي زوتي. دونك كما كنشوف كنلاحظ هنايا عندي لا باغ دي زوتي. دونك شاك اوتي عنده لا باغ دي زوبسيون ديالو، يعني عنده لي زوبسيون ديالو. دونك كما كنلاحظ اون فوا نكليكي على شاك اوتي كتبدل ليا هاد لا باغ دي زوبسيون. دونك شاك اوتي عنده سوز اوبسيون ديالو، يعني كليا مانيبيلي كما بغيت. من بعد في هاد لا باليت دي زوتي، يعني كيكون عندنا واحد لو كونتونور ديال لي زوتي ديالي. دونك شاك اوتي عنده ان كونتونور ديالو. دونك يعني يمكن ليا ديال لي باليت يمكن ليا نمانيبيليو هنايا لي كالك. دونك في هاد لا الجهه هادي عندي لي كونتونور ديال لي باليت. دونك عندي هنايا البروبريتي، عندي بوكو دو شوز، عندي لي كولور، دونك لي ستيل. دونك من يمكن ليا نجبد هاد لا باليت ديال هاد لي كونتونور هذا سومون كنمشي لفونيتر كنلقى لي لي كونتونور ديال لي باليت اللي عندي. دونك عندي هنايا باغ اكزومبل فورم. دونك اون فوا كندير فورم كتخرج ليا لا فورم هنايا. دونك هاد لا فورم هادي سومون كتمشي ليا مع هاد لوتي اللي غادي نشوفو اللي هو لوتي بانسو. دونك سومون انا كنشوف لونفيرونمون ديال شو اللوجيسيال كيفاش يمكن ليا ندخل ليه. دونك شاك اوتي عنده كونتونور دو باليت ديالو. لا 3D دونك عندي كونتونور دو باليت ديالها. لي فورم عندي كذلك الباليت ديالهم. لوتي تكست كما كنلاحظ هنا لوتي تكست عنده لوتي كونتونور دو باليت ديالو. دونك لالينيومون، لي كاركتير اكسيتيرا. دونك هنايا كنكون شفت شويه ان بو لونفيرونمون ديال شو لوجيسيال كيفاش يمكن ليا ندخل. دونك هنايا لي شوز كي سامبل. دونك عندي لا باليت دوتي اللي فيها هاد لي زوتي هادو. من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم نشوف كل اوتي بوحدو. دونك هنايا عندي لا بار دو دي زوبسيون ديال لي زوتي. دونك شاك اوتي عنده لي زوبسيون ديالو. هنايا عندي لا بار دو موني هي هذه اللي فيها لافيشاج اللي يمكن ليا نونغيستري، ليديسيون، لي زيماج، لي كالك، لي سيليكسيون، لي فيلتر. دونك الا بغيت ندير لي فيلتر على لي زيماج اكسيتيرا لا 3D. اي عندي لي كونتونور دي باليت. دونك هنا لي كونتونور اللي فيه لي كولور، فيه هاد لي ستيل هادو. دونك اللي فيه لي ريغلاج، لي فورم، لي كونتونور ديال لي باليت ديال لي فورم. دونك اكسيتيرا لي كالك، مانيبيولي لا 3D لي زوبجي ديالها. بون في الفيديو الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم غنشوفو كيفاش يمكن لينا نونجستري ان دوكيمون ديال PST ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.